ومرحبا، شو الأخبار؟ مرحبا ريس، شو الأخبار؟ ماشي الحال؟ كله تمام. اسمعوا لا أحكي لكم شغلة، خلينا نتفق على شغلة أنا وياكم. إني أنا عم متعب مشان ظبط لكم الأمور ومشان تشوفوا ردة فعل حلوة، وأنتم ما عم تنزلوا تشتركوا في القناة. يعني الفيديو الماضي كل اللي شايفه مو مشتركين في القناة. طيب شو بيصير لك؟ نزلت بوس الكبسة واشترك في القناة وفعل زر الجرس، خلص مشان يوصلك هذا المحتوى. يعني تضيع هيك محتوى عشي فاضي؟ نزل اشترك وفعل زر الجرس، يعني والله حرام عليك. يعني نزل اشترك وخلصت الشغلة. واليوم رجعت لكم بفيديو وبردة فعل على تراك جديد. امبارحة والاسبوع الماضي عم مبرك عم اتقلب لشوف حد منزل تراك. على حظي كلهم تابوا، خلص بطل حد ينزل تركات. عرفوني بدي ساوي ردة فعل، بطل حد ينزل تركات. طيب نزلوا لنا تراك لمدة دقيقة لنعمل ردة فعل نمتع المشاهد خيو. ما عاد حد ينزل تركات، كلهم تابوا. يعني الشباب الطيبة هون عنا عم تستنى، وفي بنات حبوبات عم يستنوا بيتفرجوا علينا. يعني نزلوا تراك خيو لمدة 30 ثانية نحن رضيانين. المهم، فأنا وعم بتقلب، أنا وعم قلب شفت تراك لدرويش بعنوان نشيد. بصراحة شدني العنوان وشدني التراك. شوف الفيديو ولا شوف الكليب واعمل ردة فعلي عليه. بصراحة انا درويش ما بسمع له، يعني ما سمعت له غير هاي الفترة الجديدة اللي له الفيا. من قبل ما كنت بسمع له، سمعت له مرة واحدة بالباتل، وبعدين بعد ما صار البيف بينه وبين مود العربي سمعت له اغنية درويش واغنية ميركل. ما بعرف اذا هيك اسامي الاغاني، اسامي التركات ما بعرف اذا هيك اساميهم، ولكن هدول التركين سمعت له هون. بصراحة عجبني وطربني ابدعني. فلهيك عن جد متحمس، والعنوان لحاله بشد انه نشيد. انت حتستنى شو عامل الدرويش بهاي التراك، شو عامل بتراك نشيد. فاذا انتم متحمسين مثلي انزلوا اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل شي فيديو جديد. واعطوني رأيكم. يعني طلعوا حطيت لكم صور هون، طلعوا ما احلاني يا اخي، ما احلاني انا، ابوس حالي انا. وحطيت لكم المايك ركبته امبارحة كنت عم زبط فيه. ف يعني انزلوا اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس وحطوا لنا لايك وتعليق وشيروا الفيديو. يعني والله عم بتعب انا مشانكم، مشان تاخدوا ردة فعل حلوة. فيلا هلا طولنا كتير حكي، حسيت حالي مدري مين من كتر ما حكيت. خلينا نبلش فيه للفيديو ونشوف تراك الدرويش نشيد شو عامل فيه. ليتس جو. التراك صار له يوم نازل وعليه 21,000 مشاهدة بعنوان نشيد. يعني عن جد العنوان لحاله بشد. فخلينا نحن نفوت ونشوف شو الدرويش عامل. خلينا نبلش. زبط الأمور، زبط الكاميرا، زبط الغراض. نشيد اوكي. يا هذا التراك لمشهد الراب ببلاد الشام. نحن الشعب واحد مقسم في حدود سايكس بيكو، ما بتعنيني لا بسوريا ولا اوف بلبنان. كلام قوي. يا نزار مريض وبيسوى ايري، بتس حبيبته الميتة ابن المامي، بس عامل ذكر عالشبيب الليني وسمراني. الفلو بيخري بس شعراته كويسة، جايك اعدام ميداني ذابحكم كني الكويسي. نعل صباطي اصلي بس انتو خيي فيك، درس خصوصي حقه غالي يعني مثل شوي فات. لما كنا ببيروت ما طلع حسكن ليه، يلا احكي لجمهورك شو قواك بس فليت. سبيتني اول مرة طالبت بعنوان البيت، كان واضح انك خايف قلت لي كل شبيل. عندي بشبيل رجال لو ما هديتن عنك كانوا ذبحوك لهلا، باعوا لحمك بفتيك. ندل بتسب العيلة واضح بيك ما ربيك، فشيت لاخدم اهلك ربيك بهد السيد شوه وشك. لحد الآن صار مارق دقيقة وثانيتين. تمام. التراك يعني التراك او الكلمات بتحس في حد مقصود منها، وكلام واضح كتير، بس ما بعرف مين القاصد هو في هذا التراك، او مين اللي عم يدس ما بعرف. ولكن مثل ما مبين اني عم يدس حدي، فاللي بيعرف ينزل يكتب في التعليقات. وكمان اني مبين الفيديو كليب بسيط مبسط كتير، تركيزه اكتر شي على الكلمات. الفيديو كليب ما فيه تعب كتير، ولكن لحد الان الكلمات قوية. يعني مثل هلا شو شوه وشك وسميك الابن الضال.
يعني بصراحة كلمات درويش ما فينك تحكي عليها، ما فينك تحكي عليها، لاني درويش بيكتب كلماته. يا اخي من وين بتجيب الكلمات درويش؟ لحد الان التراك حلو، مع انه ديس تراك، ولكن لحد الان ما عرفت مين عم يدس او مين عم ينتقد. فخلينا نشوف، بلكي بنعرف لبعد شوي مين اللي عم ينتقد. كفي. سميك الابن الضال قاضي اخيرا سبب لعيلتك ما يعترفوا عليك. وات لسه عم شيك مايكي سوري جاي بالشحاطة نايك اخت النايكي. صراع طبقي طبعا فلا تحكوا بالشارع يا بتوع الهاوس بارتيز ابطال السوشيال ميديا على ارض الواقع باربيز. فقال لي سمراني مصدق بالله انه زارني سنافر انتو سمارتيز. حاجة تقلي اجي عجبال هي سوريا حرة انت تعا حارتي. هاي سوريا حرة انت تعال ع حارتي. وبعدين مش مدري شو كمل، تعال حمصك مدري شو، بس سوريا حرة انت تعال ع حارتي. اوكي لحد الان بصراحة ما عرفت مين عم ينتقد ولمين موجه الكلمات. اللي بيعرف مثل ما حكيت لكم انزلوا اكتبوا لي في التعليقات. ولكن خلينا نبلش. عن جد التراك كتير حلو، ماني حابب اني قاطع، لهيك خلينا نكفي. تعال ع حمصة تعال ع حمصة اسفكن هرب تعال ع حمص عنك تسب العين بشيل لسانك تطلع شنتيانة تشق القرش والمخطوطة تطرش طرش. 5 سنين يا حشرات صابر وبايدي المبيد تفتح حرب لا يا كلب. مرحب فيك وفيك وفي استنوا كتبت لكم نشيد. ليلة لي ايري طائر الفينيق. ليلة لي كلاب وعملاء ليلة بلا. اخصو هلا فهمت انه عنوان اغنية، عنوان تراك نشيد على هاي ايش كان اسمه، نشيد ليلة لي طائر الفينيك مدري فيك شو فيك ما فيك شو اخبارك شو عم تشوفني. عيب عليك، نزل اشترك في القناة والله بدعي عليك. ها بدعي عليك، وما بعرف بعدين شو بيصير. بجوز دعوتي ما تستجاب، ولكن بدعي عليك. ها واذا دعيت عليك بدعي عليك. ها يعني عم تشوف الفيديو ومستمتع ومبسوط مانك نازل مشترك في القناة ولا مفعل زر الجرس. ايه شو عليك؟ شو نتحاسب. خلينا نكفي. لحظة ما تعمل لي فيها عنصري. هلا قلت لك الحدود ما بتعنيني وانت مو لبناني انت فيني. ليلة لي ايري طائر الفينيق. ليلة لي كلاب وعملاء تيل افيف. ليلة لي لكل خائن في حبيب مثل ما صار ببشير رح هد البناية فيك. ليلة لي ايري طائر الفينيق. ليلة لي كلاب وعملاء تيل افيف. ليلة لي لكل خائن في حبيب مثل ما صار ببشير رح هد البناية فيك. الكلش ضبكم بالطبون رح ضبكم مثله اليوم. بدك تعمل فيا جينجستا بقلب درويش للدون. كل جرافيك كولومبية لسانك برا بتلقط تون. قولي بفيقك من الغفوة كل كف رجع عن النوم. لو رجال شفتك بالثورة بس مصه يا بونبون. واحد زنخ اكل طون صاحبه 7 مليون. اهلي بيمثلوا لبنان انتو مثلوا لبنان. هاي حلوة. عيلتي بيمثلوا لبنان وانتم بيمثلوا لبنان. هاي حلوة. معناتها عرفنا الشغلة الأولى إنه عم يحكي على شخص لبناني، مع تحياتنا لكل أهل لبنان، ولكن عم يدس شخص لبناني أو حدا لبناني. هاي قدرنا نوصل له. ولكن عجبتني هاي بصراحة تبع عيلتي بيمثلوا لبنان انتم بيمثلوا لبنان. هاي حلوة. حتى ستوري، حتى هاي ستوري. خلينا نكفي، صار مارق دقيقتين و50 ثانية. خلينا نكفي. كيف بتربح هالدرويش وانت بعمرك مانك فايز بيف؟ كيف بحكي ضدك وانا بحياتي ماني سامع فيك؟ اللي كيف سهرني ليل بطوله نصبار فاضي كشغلك يا نونو. يلا قوموا عصبوا دوجو دقنا سوسو. سجلوا لي دس هالمرة عقصولو حاج تفشلوا له. الشاعر الرابر الباتل الحر انت الهبول الشاتل الكر. لغتك ضعيفة لا تكفيك يا عبيط. هاني بعلن الدرويش بحره في احشائي كان من الدر. علقم ببابكم مر طبعا سابق الكل. وفلوك سهل اسهل من عالساقط ندل. والصلعة تلمع ضد العتمة دروي ماحق الظلم. فيلو كنترول اي دروي كابس الكل. نوع ستايلات من سحرني لبيوت الشعر الجاد. فهي غزوة وحدة ما نكون قد الحركة بخشي. بكبكم بنفس القبر وبكتب عالشاهدة أو غاد. صفيت المي وجاي اصطاد منجل حامل نازل قطف. هذا موسم الحصاد حاجة تخبصوا يا عرصات. دروي لكم بالمرصاد صدق اصواتكم بتخري كأنه الجانرا قرب الصوت. لا تهدد بولاد الناس
منكون بدس بعسي فيك، فغني وبس ولاك يلا مثل الشاطر سمع لي النشيد. ليلة لي ليلة لي ايري الطائر الفينيق، ليلة لي ليلة لي كلاب وعملاء تيل ابيب، ليلة لي ليلة لي لكل خائن في حبيب، مثل ما صار ببشير راح هد البناية فيك. ليلة لي ليلة لي ايري الطائر الفينيق، ليلة لي ليلة لي كلاب وعملاء تيل ابيب، ليلة لي ليلة لي لكل خائن في حبيب، مثل ما صار ببشير راح هد البناية فيك. اوكي شكله خلص التراك. ولا شيء ولا شيء ولا شيء كثير دقيق التوصيف، انتو ولا شيء لا شيء لا شيء. شكله خلص التراك. استنوا نشوف. تصوير شادي جابر، فيديو نور عوض، ماسترينج ملازم، موسيقى اوانو، ميكسينج درويش. يا سيدي عن جد التراك هاد تراكات الدرويش طريقة أدائه للتراكات مختلفة، وخلتني أحب الدرويش على طريقة الأداء هاي. ولهون بيكون خلص التراك، ومثل ما شفتوا عن جد درويش أبدعنا في هذا التراك. درويش مثل تراكات الماضية تبع البيف بينه وبين مودي، تراكات بصراحة يعني طريقته في الأداء غير، بتشوقك. وانا كافي انه شوقني العنوان لحتى اشوف التراك ولحتى اشوف الدرويش شو عامل. وعن جد بيسوى العمل هذا الملايين. عمل كتير رائع، كتير رائع. انا ما توقعت انه يكون دس، ولكن دس بس ما عرفت على مين. حاولت اني اركز على الكلمات لحتى اعرف الدس على مين وشو سبب الدس وشو سبب، ولكن ما عرفت. ولكن عرفت انه على شخص لبناني من كلمة انا مدري شو، انا اهلي بيمثلوا لبنان وانتو مثلوا ليبانون. هذا الشي حلو، التراك حلو. درويش اعتدنا عليه بهيك تراكات. درويش قوي ومتمكن. الكلمات يا اخي يعني اوصف لك الكلمات ولا شو اوصف لك. ولكن التراك بشكل عام حلو. اذا بقيمه بعطيه 10/10 او 9.5، 9/10، لاني تراك عن جد كتير حلو بينسمع. درويش اعتدنا عليه هيك بصراحة، ما خيب الامل. درويش كل مرة بيرجع. وانا مثل ما حكيت لكم انا ما كنت بسمع للدرويش من قبل، ولكن سمعت له ببيف، او مش ببيف، ببيف هاي شو بيسموها الحفلة الواحد ضد واحد وبصيروا بيدسوا بعض. سمعت له مرة واحدة، شفت له مقطع له، وبعدين شفت البيف بينه وبين مود العربي. كنت عم تابعون مين الاقوى. بصراحة الدرويش كمان يعني ما قصر وقدم لنا ليفل عالي بالبيف بينه وبين مودي. وهلا بهذا التراك عن جد عم يقدم شي اقوى من القوي. بس انا الشغلة اللي ما بعرفها ليش انه بس السين السوري بتلاقي عليه ضعف مشاهدات، مع اني بيتعبوا ليقدموا تراكات ما حد سمعانا من قبل مثل هذا التراك ومثل تراكات غيره ومثل مغنيين غيره مثل رابرز غيره. عن جد يعني نحنا ركزوا شوي وشوفوا هيك اعمال عن جد، اعمال بتستاهل توصل 1,000,000 والمليونين. رغم انه دس، ولكن عن جد بيستاهل يوصل 1,000,000 ومليونين، لاني شخص عم يتعب لك لحتى يطلع شي. فانت انزل دعمه، انزل شوف الفيديو، شوف حتى لو مالك في الراب، بس شوف، خلي عندك نظر، خلي عندك نظرية. ولهون طولنا الحكي كتير. درويش 10/10. عن جد تراك صدمني وخلاني انبدع. فكفو الدرويش. ولهون بيكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى عجبكم الفيديو. اذا عجبكم انزلوا واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس. يعني كم مرة بدي احكي لكم اياها. وحطوا اللايك واشتركوا في القناة واكتبوا تعليق. يعني كم مرة؟ بيكفي مرة واحدة. يلا انزلوا بسرعة، انا عم بستناهم. خلصتوا لسه؟ علي ما علي بخلعك بوكس، بخلي ايدي تطلع من الشاشة. ها انزل اشترك، وبشوفكم بالفيديو الجاي. ولازم احلق شعري، والله ترى شعري طولان ومدري شو صاير. فبشوفكم بالفيديو الجاي، وبتمنى تضلوا بصحة وسلامة. ولا تنسوا تنزلوا اشتركوا وتفعلوا زر الجرس وتحطوا لايك. صار المرة 20 حاكية. المهم ما علينا، ومع السلامة.